Salut les amis, j'espère que vous êtes bien. Fin de la vidéo, Inch'Allah, mon objectif, نعرفكم على le critère de choix de financement اللي هو الديكيسمون effectif. هنايا في لا كيسيون ديال ليكزامان اولا في ليكزارسيس شنو كيطلبوا منا؟ كيقولوا لينا كيعطيونا في لا كيسيون عندي واحد ماتيريال واحد اوتياج ولا نيمبورط كيل ايموبيليزاسيون وكيعطيونا كيقول لك هذاك لو ديريجون il hésite entre l'empreinte اولا الكريدي باي. Donc il y a des informations sur l'empreinte ou des informations على الكريدي باي. وحنا الدور ديالنا هو نختاروا شنو هو لو ميور مود بالنسبه لهذيك لونتربريز. واش بالنسبه ليها تختار تفينانسي ديك ليموبيليزاسيون بالكريدي باي او لا تفينانسي بلونبرانت. دونك كنحتاجوا واحد الكريتير اللي يحدد لينا هادشي هذا. شنو هو الكريتير اللي كيمكننا باش نعرفوا لو ميور مود دو فينانسمون هو الديكيسمون افيكتيف. هنايا راه نفس الشيء بحال لو شوا دانفيستيسمون، غير لو شوا دانفيستيسمون كيختلفوا لي كريتير. شوا دانفيستيسمون كنديروا لافان لي بي دي سي ا اكسيتيرا لي تير. مي بالنسبه لشوا د فينانسمون كيكون عندنا الكريتير اللي هو الديكيسمون افيكتيف. غادي نبداو غادي نشوفوا بور بروميير ايتاب ديكيسمون افيكتيف دو كريدي باي. بالنسبه للكريدي باي خاصكم تعرفوا في سوا كيعطينا في ديبي دو بيريود سوا فان دو بيريود. كريدي باي دو فان دو بيريود هادشي كيعطيه لينا في ليزانفورماسيون، يعني كيقول لنا سوا تخدموا بديبي دو بيريود او لا فان دو بيريود، حيتاش بجوج كتختلف الخدمه ديالهم. نشوفوا دابا كونسيرنون ديبي دو بيريود الخدمه ديالها كيفاش دايره. كيكون عندي طابلو بحال هكا، هنا كيكونوا فيه لي زاني، هنا لا فيرسمون رياليزي، هنا ليكونومي دياس دو ريديفونس دي كريدي باي، هنا ليكونومي دياس دامورتيسمون دو راشا، هنا ديكيسمون افيكتيف. نعرفوا كل حاجه شناهي. لي زاني راه باينين هنا، بعدا توجور كنحطوا ديبي داني عاد كنديروا فان داني. ديما كنبداو بالديبي داني. مثلا شريت ديك ليموبيليزاسيون في 2016 دونك خاصني يكون عندي في الطابلو ديالي ديبي ديال 2016، عاد يكون عندي الفان 2016 فان 2017 2018 اكسيتيرا على حساب هذاك لي زاني ديال الريديفونس دو كريدي باي، على حساب لي زاني اللي عاطينا في ليكزارسيس. من بعد نشوفوا ليكزامبل وغيبان لكم. مثلا نكون عاطينا هذيك ليموبيليزاسيون الريديفونس دي كريدي باي ديالها بوندون 4 ans. دونك هنا في الطابلو ديالي خاص يبان عندي اوتوماتيكمون 4 ans، يبان عندي ديبي داني فان داني فان ان بلس 1 فان ان بلس 3 فان ان بلس فان ان بلس 2 فان ان بلس 3. هنايا ديبي داني وفان يلا عندي عام، وهنا ها العام الثاني ها العام الثالث ها العام الرابع. دونك هنا غيكون عندي اخر عام اولا 5 سنين اولا 6 سنين على حساب هما شنو طالبين منا. فيرسمون رياليزي. في الفيرسمون رياليزي شنو كنديروا في الديبي داني؟ شنو كيكون عندي؟ كيكون عندي لا غارانتي بلس ريديفونس دي كريدي باي. لا غارانتي هي ما بلي شنو اصلا الكريدي باي. شنو هو؟ خاصكم تعرفوا بلي الكريدي باي هو انني ملي كنمشي بحال لي كنكري واحد ليموبيليزاسيون وكنفيرسي الفلوس ديال اللوايي شاك موا، وملي كتسالي ديك لا بيريود ديال الكراء ديالي مثلا لمده 5 سنين ولا 6 سنين، في اخر عام كنشري هذيك ليموبيليزاسيون. هذا هو الكريدي باي. دونك في الاول هذاك اللي كنكري من عنده ديك ليموبيليزاسيون كنعطيه واحد الغارانتي، هي اللي كنحطو في لي فيرسمون رياليزي في الديبي ديال لاني، حيت بوندون الديبي داني كنعطيه واحد الغارانتي وكنزيد عليها الريديفونس دو كريدي باي. كيقول لك الريديفونس، هذا الريديفونس دو كريدي باي هما هذوك لي لوايي اللي كنعطيو شاك اني ولا شاك موا ولا شاك تريمستر ولا شاك سيمستر. دونك بور début de période de décaissement effectif de crédit bail, le versement réalisé dès le début d'année, كنديروا la garantie plus le redevance de crédit bail. كنعطيو ديك الغارانتي اللي خاصنا نعطيوها لداك السيد ملي غيكري من عندنا، وتيقول لي هذاك السيد راه غادي تخلصني في الاول ديال
غتخلصني في الاول ديال العام ماشي حتى الاخر ديال العام. هذه هي اللي كنعنيو بها ديبي دو بيريود، يعني هذاك اللوي اللي تعطيني ملي غادي تكري ديك لي موبيليزاسيون غادي تعطيه ليا في البدايه ديال العام ماشي في الاخر ديال العام. داكشي علاش خاص ندير الغودوفونس دو كريدي باي من ديبي داني، حيت هذاك اللي غنكري من عنده هو قال لي غتخلصني في ديبي دو بيريود، دونك راه غنعطيه فلوسو في الاول ديال العام. داكشي علاش غندير لا غارونتي بلس غودوفونس دو كريدي باي. بالنسبه ليكونومي دياس ما كيكونش عندي في الديبي داني، دونك ديكيسمون افيكتيف. ديكيسمون افيكتيف شنو هي القاعده ديالو؟ هي الفيرسمون رياليزي moins l'économie dièse de redevance de crédit moins l'économie dièse d'amortissement de rachat. هما كتبت لكم القاعده هنايا. هذا هو الديكيسمون افيكتيف. كيفاش كنحسبوه؟ طونك في البروميير اني ما كيكونش عندي ليكونومي دييس كنديرها يكون الديكيسمون افيكتيف بور لا بروميير اني هو الفيرسمون رياليزي هو الغارونتي بلس ريدوفونس كريديبل. حيت ما عندي ما نقص هنا ليكونومي ديال زيرو هنا زيرو، دونك كتبقى هي لا فيرسمون رياليزي. هنا علاش ما تيكونش عندي ليكونومي ديال في البدايه ديال العام؟ علاش ما كنلقاوهمش؟ ما كندير والو هنايا بالنسبه ليكونومي ديال، حيتاش ما كنديروا لياس ديالنا حتى لا فان داني، ما كنديروش في الديبي. دونك هنا توجور كنحطو زيرو زيرو. نمشيو فان ديال الان، نمشيو فان ديال الان شنو تنحطو؟ صافي في الاول اول عام فهموها بحال هكا. في الاول في البدايه ديال العام كنعطي لهداك السيد اللي غنتسلف من عنده ديك الماتيريال كنعطيه الغارونتي ديالو، تنعطيه الفلوس ديال اللوايي بشحال كريت كنخلصو في البدايه ديال العام. هو قال لي غتخلصني كلها بالبدايه ديال العام، يعني خلصو اجي عاوتاني في البدايه ديال كل عام غادي نعطيه الفلوس ديالو اللوايي ديالو الفلوس باش كريت عنده ديك لي موبيليزاسيون هي ريدوفونس دي كريدي باي. مثلا انا نكري هذيك لي موبيليزاسيون بوندون 6 سنين ولا 7 سنين غادي نبدا نعطيه كل 7 سنين الريدوفونس دو كريدي باي. ها نتوما كتشوفوها ريدوفونس كريدي باي ريدوفونس كل عام ديال شحال من عندي من عام كريت ديك لي موبيليزاسيون شحال من عام نبدا نعطي انا داك اللوي ديالي الريدوفونس دو كريدي باي. غادي نجي هنايا دونك نجي هنا ونحط لي ريدوفونس دو كريدي باي ديالي في كل عام حتى نسالي الاعوام اللي انا كريت فيها داك لي موبيليزاسيون ديالي. مثلا قالوا لي في 5 سنين ندير هنايا ها ريدوفونس كريدي باي ها الاول الثاني الثالث الرابع الخامس. هاني ساليت دابا لي ريدوفونس كريدي باي. كون قال لي 6 سنين ندير ها الاول الثاني ها الثالث ها الرابع ها الخامس ها 6 سنين. كون قال لي 7 سنين نزيد عاوتاني هنايا الريدوفونس دو كريدي باي. مثلا كون قال لي 7 سنين هاد الريدوفونس دو كريدي باي تكري ديك لي موبيليزاسيون لمده ديال 7 سنين. ندير ها الاولى ها الكرا الاول ها الثاني ها الثالث ها الرابع ها الخامس ها السادس ها السابع. و في العام الاخراني واش انا دابا هنايا باش درت ريدوفونس كريدي باي وصلت بهم خلصت 7 ديال الريدوفونس كريدي باي مزيان. واش كملت 7 سنين؟ الا لاحظتوا هنايا راه ديبي داني هنا الفان داني، يعني هنايا راه عام ها العام الثاني ها العام الثالث الرابع الخامس السادس ها العام السابع. دونك في العام السابع في لا ديرنيير اني قلت لكم في اخر عام تتكون لوبسيون داشا كنشري ديك لي موبيليزاسيون، يعني خاصني الثمن ديال لاشا يبان عندي في الفيرسمون رياليزي الثمن ديال الغاشا موا الغارونتي اللي حطيت في البدايه ديال العام. بحال هكا غادي نكون خلصت كاع فلوسي لداك السيد وفي الاخر ديال العام شريت هذيك لي موبيليزاسيون ورجعت الغارونتي ديالي. نعاود في الاول اول عام داك السيد كيقول لك تعطيني واحد الغارونتي وتبدا تخلصني كل عام تخلصني دي لوايي. ها انت عطيتي لا غارونتي وها انت بديتي تخلص لي ريدوفونس. في اخر عام ديالك ديال الكرا غادي تشري هذيك الموبيليزاسيون، دونك كدير واحد الغاشا كيكون عندي واحد الثمن ديال الغاشا غتنقص منها لا غارونتي داك الغارونتي اللي عطيتي في الاول. نمشيو بالنسبه ليكونومي دياس دو ريدوفونس دو كريدي باي من سميتها باينه تنديرو ايكونومي دياس سور ريدوفونس دو كريدي باي، يعني غنشد هذيك الريدوفونس دو كريدي باي ونضربها في 30% ديال لياس. ها هي غنشد شحال ما حطيت ديال ريدوفونس دو كريدي باي تنحطهم هنايا.
كيما قلت لكم شحال ما حطيت ديال غودوفونس كريدي باي كيكون عندي ليكونومي ديالهم قابل معاهم. غير هو هنايا حيت عندي ديبي دو بيريود كيكون عندي واحد ديكالاج. دابا الغودوفونس كريدي باي انا حطيتها في ديبي داني، شنو هي ليكونومي ديالها؟ راه هي هادي، راه هي درتها لكم بالحمر. غتقولوا لي علاش ما حطيتيهاش نيش في ديبي داني، درتي هنايا درتي غودوفونس كريدي باي ضربتيها ب 30%. نقول لكم لا، لياس كيكون عندي حتى لي فان داني، دونك هنايا غيكون عندي واحد الديكالاج. هادي ديال ديبي داني ليكونومي ديالها هي هادي، وهادي هي هادي، وهادي هي هادي، ديما غاديين حنا عندنا هاد الديكالاج هذا. وقد ما حطيت هاد الغودوفونس كريدي باي سوا 7 سنين سوا 8 سنين سوا 6 سنين، غيكون عندي هنايا 6 ديال لي غودوفونس بليكونومي ديالهم 30%. وبالنسبه لهنايا ليكونومي دياس دغاشا شنو غادي نديرو؟ بالنسبه ليكونومي دياس دغاشا شنو غادي نديرو؟ غنشدو ديك القيمه ديال ايكونومي دياس دامورتيسمون دو غاشا. هنا غناخدو لامورتيسمون ديال ديك القيمه ديال الغاشا ديالي وغنضربها في 30%. كيفاش نحسبوا لامورتيسمون دغاشا؟ غناخد القيمه ديال هاد الغاشا هذا اللي ديجا انا بشحال شريت هذيك الايموبيليزاسيون فان داني، ونقسمها على لا دوغي دامورتيسمون. يقولوا لينا هما في لي انفورماسيون هذيك الغاشا راه الي امورتي سور 2 ans سور 3 ans. دونك نقسمها مثلا الا قال لي سور 2 ans نقسمها على 2، سور 3 ans نقسمها على 3 اكسيتيرا، ونضربوها في 30%. هذه هي القيمه ديال لامورتيسمون دغاشا، هي اللي نديروا لها ليكونومي دياس. دونك هي اللي نضربوها في 30%. مثلا كون قال لي الي امورتي سور 12 ans، غنحط هنايا ها العام الاول ها العام الثاني، سور 3 ans نحط العام الاول الثاني الثالث، وحنا مكملين اكسيتيرا على حساب لي زانفورماسيون ديكزيرسيس. وغتجي تسولوني عاوتاني تقولوا لي علاش الغاشا عندك هنايا في الفان ديال ان بلس 1 علاش ما درتيش قدامها نيت ليكونومي ديال دامورتيسمون؟ نقول لكم ديما كيكون عندي واحد الديكالاج. الا بغيت نحط ليكونومي دياس ديال لوبسيون دغاشا كنحطها حتى العام اللي درت منه. دابا انا درتها هنايا، درت الغاشا في ان بلس 1، دونك في ان في اف مثلا هنا كانت عندي اف ان بلس 4، تنجي حتى العام الجاي اللي هو ان بلس 5 عاد تندير ليها ليكونومي دياس دامورتيسمون دغاشا. هذه غير بالنسبه للاوبشن دغاشا. انا دابا تنقولها وكنعاودها، ملي نبغي ندير ليكونومي دياس ديال اوبشن دغاشا كنديرو حتى العام الجاي عاد تندير ليكونومي دياس. وبالنسبه للديكيسمون افيكتيف راه كيما قلت لكم كنطبقوا نفس هاد القاعده على كلشي. ندير فيرسمون رياليزي نقسم منه ليكونومي دياس ديال غودوفونس كريدي باي، نقسم منه ليكونومي دياس دامورتيسمون دغاشا، يعطيني الديكيسمون افيكتيف ديالي. ناخذ اكزامبل باش يوضح لكم الامر، ما نبقاوش نهضروا غير في الخوا. ليكزامبل ماتيريال اوتياج، خدينا واحد الماتيريال هنا. نورمالمون في ليكزام ما غيكونوا ديجا قال لكم واحد الهضره قبل اللي هي بلي هذا الماتيريال اوتياج راه لونتربريز ايزيت انتر لو كريدي باي، وكيعطيكم هاد لي زانفورماسيون على كريدي باي، وكيجي من بعد وعاد كيعطيكم دي زانفورماسيون ديال لونبرانت، وكيقول لكم راه نتوما خاصكم تحددوا واش هاد لونتربريز شنو هو لو ميور مود دي فينانسمون ديالها، واش الكريدي باي اللي هو هاد لي زانفورماسيون ديالو هما هادو اولا لونبرانت. حنا نشوفوا دابا pour première étape كما قلت لكم هي على الكريدي باي. قال لك فينانسي باغ كريدي باي اولا كيقول لك ليزين راه هو الكريدي باي افيك 5 لوايي انويل، يعني كيكون عندي 5 ديال لي لوايي انويل، يعني كل عام غادي هذاك الثمن الكراء ديالي غيكون بوندون ديال 5 سنين، الثمن ديالو 170.5. هذه راه هي الغودوفونس دي كريدي باي، هي الثمن ديال الكراء ديالي ديال ديك ليموبيليزاسيون فيرسي او ديبي دو بيريود. هنا كيقول لك
تيحدد معاك هذاك اللويي اللي نتايا غادي تعطيني، واش فيرسي في الديبي ديال البيريود ولا في البيريود. بالنسبه لهاد ليكزامبل هو ديبي دو بيريود، والغارانتي اللي تعطيني هي 44، والبري باش غادي تشري هذيك ليموبيليزاسيون ملي تسالي هاد 5 سنين ديالنا غتعطيني تشريها ب 39 amortissable en totalité l'année suivante. كما قلت لكم كيعطيكم لي زانفورماسيون على واش il est amorti sur 1 an ولا 2 ans. هنا قالك غير عام. اوتو دياس هو 30، اوتو داكtualisation 11% اللي نحتاجوه باش ناكtualiزيو هاد الديكيسمون رياليزي ولا ديكيسمون افيكتيف. كما قلت لكم كنحطوا لي زاني. هاد ليموبيليزاسيون اكي ان 2018 دونك راح ديبي 2018 فان 2018 فان 2019 ونبقى غادا كنكمل. انا ما غاديش نبقى غادا ندير في لي زاني. هنا ما عنديش واحد ما يمكنليش نقول لكم واحد لا ليميت ديال هاد لي زاني. كنفيكسيو لا ليميت ديال لي زاني على حساب لامورتيسمون ديال هاد الغاشا كما قلت لكم. انا نشرح لكم من بعد ملي نوصلوا ليها. المهم هنا نبداو ليسونسيال اننا كنبداو بالديبي ديال 2018 وفان 2018 فان 2019 فان 2020 وكنمشيو نحطوا لي فيرسمون رياليزي ديالنا. كما قلت لكم حنا خدامين في ديبي بيريود راه نطبقوا نفس القواعد اللي وريتكم في الطابلو اللي قبل من هذا. يعني في الفيرسمون رياليزي في الديبي ديال لاني شنو كنحطوا لا غارانتي بلس ريدونس دو كريدي باي. هو قال لي تعطيني غارانتي كنعطيوها راه باينه في الديبي ديال لاني، وهنا قال لك اللويه تعطيه هي في البدايه ديال العام ماشي حتى الاخر ديال العام. دونك شنو هو اللويه عندي؟ هو 170.5. دونك غندير 44 زيد على 170.5 تعطيني 214.5. نكملوا. وهذاك اللويه ديالي المده ديالو 5 سنين. دابا انا يلا عطيت ديال الاولى، ها الثانيه، ها الثالثه، ها الرابعه، ها الخامسه. دابا هنايا انايا كملت 5 لويي. قال لك افيك 5 لويي انويل ديال 170.5. الاولى اول لويي غادي نعطيه في البدايه ديال العام هو الديبي ديال 2018، والربعه الاخرين غنعطيهم فان 2018 فان 2019 فان 2021 فان 2022 لا حيت هو قال لي هنايا غير 5 لويي، الاول الثاني الثالث الرابع الخامس. مثلا يكون قال لي عندك 7 ديال لي لويي، غيكون ها الاول ها الثاني الثالث الرابع الخامس، ندير السادس هنا والسابع هنايا ونبقى مكمله بلي زاني. داكشي علاش قلت لكم راه لا ليميت ديال لي زاني تتحدوها على حساب هاد لي لويي اللي عاطين هنا، وعلى حساب هاد الغاشا وقتاش الي امورتي. دونك على حساب لي زانفورماسيون على حساب هاد لي زاني كتكملوا فيهم. نكملوا هنا صافي عطينا الغارانتي، خلصنا لي لويي 5 بيهم. غتجي في اخر عام شنو غيكون عندي؟ غيكون عندي اوبسيون دغاشا كما قلت لكم حتى اخر عام ديال داك اللويي ديالي. انا شنو هو اخر عام عندي 5 ديال لي لويي دونك بوندون 5 ans. دونك ها الديبي والفان كيتحسبوا اني وحده، يعني ها عام الاول، ها عام الثاني، ها عام الثالث، ها عام الرابع، ها العام الخامس. دونك ها هو هذا العام الاخراني. العام الاخراني عندي فيه لوبسيون دغاشا. وشنو هي لوبسيون دغاشا؟ هي لو بري دغاشا 39 ونقسم منه كما قلت لكم لا غارانتي اللي هي 44 تعطيني ناقص 5. نمشيو دابا ليكونومي ديال دو ريدونس دو كريدي باي. كما قلت لكم هنايا ما كنديرو والو في الديبي ديال لاني بالنسبه ليكونومي دياس. نصايبوا ليكونومي ديال دو ريدونس دو كريدي باي بما انه في الديبي ديال لاني ما كيكونش عندي ليكونومي ديال دو ريدونس دو كريدي باي. دونك غندير واحد الديكالاج. غيكون عندي هنايا 170.5 ضربها في 30% تعطيني هي 51. ها هي ما تنحطاش هنا في الديبي، كنحطها حتى للفان، كيبقى عندي واحد الديكالاج كما قلت لكم. هاد 170.5 ديال فان 2018 تنضربها في 30%، ها هي 51. وهذه ها هي ديما كيكون عندي واحد الديكالاج. وهذه الاخرانيه 170.5 ها هي 51.
وبحال هكا راه عندي 1 2 3 4 5 ديال لي لوايي، 5 ديال ليكونومي ديال دو رودوفونس دو كريدي باي. غنديرها لكم هنايا جوستيفيكاسيون باش تعرفوا. من جبتها 170.5 نضربها في 30% ديال ليكونومي دي اس غتعطيني وهي 51. ثانينا مع ليكونومي دي اس رودوفونس دو كريدي باي نمشيو ليكونومي دي اس ديال الغاشا. هنايا في الغاشا كما قلت لكم ونعاود نقولها لكم في الديبي ديال لاني كتكون زيرو. واصلا هنايا تنمشيو على حساب الغاشا وكيفاش درتها. كندرتها في فان داني، درتها حتى فان 2022 حتى العام الخامس واللي هو العام الاخراني ديال لي لوايي ديالي. عاد مشيت كندير الغاشا، عاد مشيت كنشري، حيت اصلا شنو هو كريدي باي حتى الاخر عاد كتكون عندي واحد الغاشا. يعني انا شريت هنايا حتى العام الاخراني عاد شريت، دونك ليكونومي دي سنديرها في العام اللي مورا ما شريت. انا شريت في 2022 دونك حتى 2023 على يكون عندي ليكونومي ديال الغاشا. داكشي باش غادي ندير الايكونومي ديال دامورتيسمون غاشا. عندي 39 القيمه ديال الغاشا نقسمها على واحد. علاش واحد؟ قالك اون توتاليتي لاني سويفونت، يعني على عام، ما قالش لي 2 زاني ولا 3 زاني. نقسمها على عام ونضربها ب 30% تعطيني هي 12. وبالنسبه للديكيسمون افيكتيف او لو ديكيسمون رياليزي نفس القاعده، فيرسمون رياليزي نقسم منو ليكونومي دياس، نقسم منو ليكونومي دياس دامورتيسمون دغاشا ويعطيني الديكيسمون رياليزي. تخرج لي الريزولطا ديال كل عام. نمشيو للديكيسمون افيكتيف اكطواليزي. كيفاش غادي نحسبو كيفاش ناكطواليزيو هاد الشيء هذا؟ طريقه بسيطه. كنشدو الديبي ديال لاني اللي هي 214.5 وكنبقاو نزيدو عليها هاد لي مونطون وكنضربوهم في 1 زائد لو طو داكطواليزاسيون على بيسانس موان ان. وهادشي اللي غنديرو هنايا. غنديرو 214.5 نزيدو عليها 119.5 وهنا عندي 1 2 3 عندي 4. دونك هادو كاينه واحد القاعده اللي كنجمعوهم ديريكتومون الا كانوا عندي نفس المونطون. كنجمعوهم كنديرو هاد 119.5 كنضربوها في 1 ناقص 1 زائد لو طو داكطواليزاسيون على بيسانس موان ان. هنا شحال عندي؟ عندي ها الاولى ها الثانيه ها الثالثه ها الرابعه، عندي ناقص 4. هادي في ليكا الا كانوا عندي نفس المونطون ومتابعين. دونك كندير 119.5 كما قلت لكم كنضربوها في 1 ناقص 1 زائد 11% اللي هو لو طو داكطواليزاسيون ها هو على بيسانس موان 4. ندير 4 ها الاولى ها الثانيه ها الثالثه ها الرابعه ناقص 4. وندير عاوتاني ناقص 56 اللي عندي هنايا هي ناقص 56 كما قلت لكم كنضربها في 1 زائد 11%. وفينا هي فين جات؟ عندي كنبداو من هنا ها الاول ها الثاني الثالث الرابع يعني 5 هي الخامسه. دونك كندير ناقص 5 ونقسم منها عاوتاني ها هي 12. كون كانت عندي زائد 12 غندير زائد 12. كنمشي على حساب السين اللي عندي هنا، سوا نيجاتيف كندير نيجاتيف سوا بوزيتيف كندير بوزيتيف. وكانت عندي زائد 12 غندير زائد 12. هنا عندي ناقص 12 ندير ناقص 12 ونضربها كما قلت لكم في 1 زائد لو طو داكطواليزاسيون اللي هو 11% على بيسانس موان ان. هنا نمشي نشوف هاد 12 فين جات. عندي ها الاول الثاني الثالث الرابع الخامس هي السادسه. دونك غندير ناقص 6. تسولوني تقولوا لي علاش بالنسبه للعام الاول ديال ديبي داني ديكيسمون رياليزي في ديبي داني علاش ما ضربتيش في 1 زائد لو طو داكطواليزاسيون؟ حيت انايا هادو اللي عندي في لي فان داني هما كلهم اللي باغا ناكطواليزيهم ونردهم في الديبي ديال لاني نشوف القيمه ديالهم. و دونك هاد في الديبي ديال 2018 ما عندي ما ناكطواليزيها اصلا. انا عارفه القيمه ديالها في الديبي ديال 2018. انا اللي سناكطواليزي هما اللي مورا هاد الديبي هذا، هما اللي كندير له لاكطواليزاسيون، هما اللي كنضربوهم في 1 زائد 11% على بيسانس موان ان. هما هادو كاملين كناكطواليزيهم لاني زيرو لاني في الديبي ديال لاني. وبحال هكا تعطيني 545.59 وهذا هو الديكيسمون افيكتيف اكطواليزي.
وهو اللي كنقارنوه مع الديكيسمون ايفيكتيف اكtualisé ديال لونبرانت وكنختاروا شكون اللي احسن. من بعد غنشوفوا هادشي. دابا ركزوا معايا غير كيفاش كنحطوا الطابلو ديال الديكيسمون ايفيكتيف والديبي دو بيريود. وكما شرحت لكم راه هكا كنديروا، كنحترموا هاد القواعد وكنحترموا هاد الطابلو هذا وكنحترموا هادشي اللي باش بوغ ريكابيتولي هادشي هذا. وليسونسيال اللي خاصكم تعرفوه ان ملي كنكونوا في الديبي دو بيريود في الديبي ديال لاني راه كتكون عندي الغارونتي بلس داك اللوايي ديالي بلس داك الغوديفونس دي كريدي باي. وقال لي 5 لوايي دونك خاص يبانوا عندي هنايا 5 غوديفونس دي كريدي باي. وفي العام الاخر ضروري كتكون عندي واحد الاوبسيون دغاشا وكنقسم منها الغارونتي. وفي ليكونومي ديال غوديفونس كريدي باي بالنسبه للديبي دو بيريود راه كيكون عندي واحد ديكالاج دونك راه ما كنبداوش في البدايه ديال العام. وبالنسبه ليكونومي ديال لامورتيسمون ديال الاوبسيون دغاشا كنمشيو للعام الاخراني اللي كتكون فيه لاغاشا وتا العام اللي موراه عاد تنبدا ندير ليكونومي ديال قال لي عام تندير غير عام، قال لي عامين تندير عامين، قال لي 3 سنين ندير 3 سنين. بالنسبه للديكيسمون رياليزي راه باينه القاعده ديالو هذا ناقص هذا ناقص هذا كيعطيني الديكيسمون رياليزي. بالنسبه للديكيسمون ايفيكتيف اكtualisé بالنسبه للديكيسمون ايفيكتيف اكtualisé راه قلت لكم اللي خاصكم تعقلوا عليه في الديبي داني باش نديروش تاع لاكtualisation. واللي باقي راه كنضربوا في 1 زائد 11 زائد لو طو لاكtualisation على بيسونس موان ان. هذا ما كان. وهاد 119.5 راه حتى بامكاني ندير ليها 214.5 ونزيد عليها 119.5 نضربها في 1 زائد 11% على بيسونس موان 1 ونزيد عليها 119.5 ونضربها في 1 زائد 11% على بيسونس موان 2 اكسيتيرا زائد 119.5 فوا 1 بلس 11% على بيسونس موان 3 وعاوتاني بلس 119.5 فوا 1 بلس 11% على بيسونس موان 4 وعاد نقص منها 56 فوا 1 بلس 11% على بيسونس موان 5 ونبقى غادا وكنكمل باش ما نبقاش نطول على راسي ونبقى كل وحده ندير ليها لاكtualisation ديالها. كنجمع المونطون كامل 119.5 وكنضربو في هاد الغلاسيون هادي اللي هي 1 ناقص 1 زائد الطو داكtualisation. باردون هنايا تكون عندي نسيت لكم مقسومه على لو طو داكtualisation اللي هو عندي هنا 11%. بحال هكا نكونوا من القاعده. نكتبها لكم هنايا باش تعرفوا كيفاش درت ليها. كنشد هذيك الديكيسمون رياليزي مثلا هو 119.5 وغنضربو في 1 ناقص 1 زائد لو طو d'actualisation à la puissance moins n و هادشي هنا نقسمو على لو طو d'actualisation. هادشي هاد القاعده هادي اللي درت هنايا راه هي هادي طبقتها بالحرف باش نلقى زعما باش منبقاش نكثر على راسي نجمع هادو بربعه. درت 119 ضربتها في 1 ناقص 1 زائد 11% على بيسونس موان 4 على 11%. وبحال هكا غادي نكونوا سالينا كريدي باي ديال ديبي دو بيريود. نمشيو دابا الفان دو بيريود حتى هي راه نفس البرانسيپ. الحاجه الوحيده اللي كتغير ان هادوك لي لوايي ديالي ما كنخلصهم حتى الفان داني اشاك بيريود كنخلص دوك لي لوايي ديالي. ولكن حتى لافان حنا قبل في الديبي دو بيريود كنا كنخلصوا في هنايا في الديبي ديال لاني كنديروا غارونتي
بلوس داك الغودوفونس دو كريدي باي. اما هنا في الفان دو بيريود يلاه كيقول لي داك السيده تعطيني في البدايه ديال العام غير الكارونتي وحتى الاخر ديال العام وغادي تخلص تعطيني دوك لي لوايي ديالي تعطيني داك الفلوس ديال الكراء ديالي. دونك في البدايه ديال العام كتكون عندي في الفيرسيمون رياليزي غير الكارونتي وهذا هو الفرق اللي كاين في الفان ما بين الفان دو بيريود ديبي دو بيريود. فان دو بيريود كتكون عندي غير الكارونتي وهنايا تنجي نحط كاع لي غودوفونس دو كريدي باي. كان عندي 5 كنحط 5 كان عندي 6 كنحط 6 ما عندي حتى شي مشكل. مثلا هنا كون قال لي 1 2 3 4 5 6 قال لي عندي 7 ديال لي لوايي دونك ها الاولى ها الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه السادسه ها السابعه. ونجي في العام الاخر. شنو هو العام الاخر؟ يعني نمشي نشوف الاعوام ديبي داني والفان هي عام قلت لكم. دونك ها العام الاول ها الثاني ها الثالث ها الرابع يكون عندي هنا الخامس والسادس والسادس ها هو ها السابع يعني حتى العام الاخراني حتى العام السابع عندي هنا 7 ديال لي لواي. دونك حتى العام السابع غيكون عندي غودوفونس دو كريدي باي ونزيد عليه يعني حيت في العام الاخر كيكون عندي واحد غاشا نزيد عليه الغاشا نقص منه لا غارونتي. هذا هو الاختلاف اللي كاين ما بين الفان دو بيريود والديبي دو بيريود. كاين في فيرسمون رياليزي ان في الديبي ديال لاني كتكون عندي غير الغارونتي. اما في الديبي ديال البيريود كتكون عندي الغارونتي بلس غودوفونس دو كريدي باي. انا نرجعكم هنايا القاعده باش تشوفوا. ها نتوما شفتوا فيرسمون رياليزي الديبي ديال لاني كتكون الغارونتي بلس غودوفونس دو كريدي باي. هذه في الديبي دو بيريود. اما في الفان دو بيريود كتكون عندي الغارونتي. وهنايا راه كيكون عندي كاع لي غودوفونس كريدي باي سواء عندي 7 ديال لي لوايي سواء عندي 6 سواء عندي 8 اكسيتيرا. وفي العام الاخر كتكون عندي لوبسيون داشا مون غارونتي بلس هذيك غودوفونس كريدي باي حيت حتى العام الاخر وانا باقا تنخلص هذيك الغودوفونس كريدي باي. هذا هو الفرق عاوتاني اللي كاين ما بين ديبي دو بيريود. في ديبي دو بيريود لا في العام الاخراني كنلقاو غير الغاشا مع الغارونتي ولي غودوفونس كريدي باي ديجا كنكونوا ساليناهم قبل. نكملوا دابا من وريتكم الفرق. نكملوا بالنسبه ليكونومي ديال غودوفونس كريدي باي. الحاجه الوجه التشابه اللي كاين هنا راه كما قلت لكم ما كيكونش عندي ليكونومي ديال البدايه ديال العام تتكون عندي حتى الاخر العام. هنا ما يكونش عندي دابا ديكالاج تكون قدام كل غودوفونس كريدي باي ندير ليكونومي ديالس. هنا عندي غودوفونس كريدي باي ندير ليكونومي ديالس ديالها عادي كلها تكون قدام كل وحده ليكونومي ديالس ديالها عادي. حتى هنايا غندير غودوفونس كريدي باي فوا 30%. وهذا عاوتاني هو الفرق ما بينه وما بين ديبي دو بيريود. هنا كل غودوفونس كريدي باي كنلقاو ليكونومي ديالس ديالها. اما هنايا بالنسبه للديبي دو بيريود مع ديجا كنكونوا في البدايه ديال العام خلصنا واحد الغودوفونس كريدي باي وهنا ما يمكنليش نعطي واحد ندير واحد ليكونومي ديال داكشي علاش كيكون عندي هاد الديكالاج هذا اللي كيكون عندي هنايا. ايوا هادشي اللي كاين هذا هو الفرق. وبالنسبه عاوتاني ليكونومي ديال دامورتيسمون دغاشا كما شرحت لكم قبل هذه راه بحالها بحال الديبي دو بيريود. كنشوفوا العام الاخراني اللي درنا فيه الغاشا اللي هو هذا ان بلس ان هو هذا. والعام اللي موراه عاد تنديروا ليكونومي ديال دامورتيسمون دغاشا يعني عاد تنمشيو نشدوا القيمه ديال الغاشا نقسموها على ديوري دامورتيسمون نضربوها في 30%. قالوا لي 2 زون ديال 2 زون قال لي 3 زون ديال 3 زون. هنا بحالو بحال ديبي دو بيريود بحال اللي شرحت لكم. وفي الديكيسمون افيكتيف بنفس القاعده حتى هي كنديروا فيرسمون رياليزي موا ليكونومي ديالس موا ليكونومي ديال دامورتيسمون دغاشا تعطيني الديكيسمون افيكتيف. ما عندي حتى شي مشكل. نمشيو ليكزامبل باش يوضح لكم الامر اكثر. ناخذوا نفس ليكزامبل ديال اللي درت قبل في الديبي دو بيريود نبدلو غير الديبي بالفان. نخليو نفس لي مونطون عندي ها نتوما 5 لوايي نفس المونطون ديال اللوايي غير هنا عندي تكون فان دو بيريود والغارونتي 44 البري 39. خليت كلشي من غير هاد لامورتيسمون
درت لكم دي زاني غير باش نبين لكم شنو كيفاش تخدموها الا كان عندكم زعما ماشي غير اني وحده. طو ديال 30%، طو داكتواليزاسيون حتى هو ما نبدلوش، طو داكتواليزاسيون هو 11%. خليت بالعاني نفس ليكزامبل باش تعرفوا الفرق ما بين الديبي والفان. خليت نفس المونطون وكلشي من غير هاد لامورتيسمون اللي بدلت لكم ان ان دو زان، هذيك ماشي زعما ماشي مشكل. هنا كيما قلت لكم نحطوا لي زاني، نديرو ديبي 2018، كنبداو ديما بالديبي. هنا شريتو 2018 دونك ديبي 2018 فان كدا حنا غادي نكملوا. فيرسمون رياليزي في القاعده قلت لكم كنديرو غير لا غارانتي، ها هي غادي نحط 44. غادي نمشي نكمل نحط لي رودوفونس دي كريدي باي. هنا قال لي 5 لوايي دونك 170، ها الاولى ها الثانيه ها الثالثه ها الرابعه ها الخامسه، عندي 5. غنمشي نشوف الاعوام ديالي، غادي نشوف واش عندي هنا 5 سنين ديبو الفان، ها عام ثاني ثالث ها الرابع ها الخامس، دونك هذا هو العام الاخراني. دونك في العام الاخراني كتكون عندي لوبسيون دغاشا وكنرجع الكارونتي ديالي. لوبسيون دغاشا هي 39، هي 39 نقص منها 44 ديال الكارونتي. نكملو هنايا في ليكونومي دياس دو رودوفونس دو كريدي باي. كما قلت لكم هنا ما تيكون عندي والو في الديبي ديال لاني حتى الفان عاد تندير ليكونومي دياس دو رودوفونس كريدي باي. واش هنا درت شي رودوفونس كريدي باي؟ لا. دونك منين نبدا ليكونومي دياس من هادو اللي حطيت فيهم رودوفونس كريدي باي، درت 170.5 في الفان 2018. دونك غندير قدامها ليكونومي دياس، غندير 170.5 فوا 30% ايكال 51. ونكمل 170.5 في 30%، 170 في 30%، وحنا غاديين. هاهي عاوتاني 170.5 نضربها في 30% تعطيني 51. نمشيو دابا ليكونومي ديال الغاشا. الغاشا قلت لكم راه بحال القضيه ديال ديبي دو بيريود، غنمشي حتى لاخر العام نشوف فين عندي اوبسيون غاشا، لقيت لاخر العام ها هي 39. دونك موراها خاصني ندير ليكونومي دياس، يعني مورا فان 2022 نجي لفان 2023، نجي لهنايا حتى مورا الفان 2022 فين عندي هاد لوبسيون دغاشا هي فان 2023، وندير ليكونومي دياس ديال الغاشا ديالي. ندير المونطون ديال الغاشا هو 39 ونقسمو على جوج. علاش؟ حيت هنا قال لك امورتيساب اون توتاليتي 2 زاني سويفون. ماشي علاش نقسم على جوج، مثلا نكون قال لي 3 زاني نقسم على 3 ونحط المونطون ديالي هو 5.85. ونعاود هنا قال لي الى امورتي سور 2 زون، دونك ها العام الاول ها الثاني، كون قال لي 3 زون العام الاول الثاني ندير الثالث وهي غادا. بالنسبه للتكسمون رياليزي راه نفس قاعده، هادي ناقص هادي ناقص هادي تعطيني الديكاسمون رياليزي وتعطيكم هاد لي مونطون، ما كاين حتى شي مشكل. وبما اننا زدنا واحد لاني نكتب هنايا فان 2024. وبحال هكا غادي يبان لكم الفرق ما بين الفان دو بيريود و ديبي دو بيريود. شوفوا معايا هاد الطابلو هذا ونرجع نوريكم عاوتاني الفرق، ما فيها باس نعاودوا الفرق. هنايا الا لاحظتوا في ديبي دو بيريود عندي الكارونتي عندي 44، ورجعوا للديبي غتلقاو الكارونتي زائد الوايي، هذا هو الفرق. نمشيو عاوتاني نشوفوا الفرق الثاني. في الاخر ديال العام كان عندي الوايي وكان عندي الكارونتي كانت عندي لوبسيون دغاشا ناقص الكارونتي. نشوفوا الاخر ديال العام ديال ديبي دو بيريود فيه غير الاوبسيون دغاشا موا الكارونتي، هذا هو الفرق. وكاين عاوتاني الفرق الثالث انني هنايا كل لوايي قدامو ليكونومي دياس ديالو، ها هي هذه قدامها هذه قدامها ليكونومي دياس 170.5 قدامها ليكونومي دياس ديالها. بالنسبه للديبي لا كاين عندي واحد الديكالاج، هذه ليكونومي دياس ديالها هي هذه وهذه هي هذه وهذه هي هذه وهذه هي هذه. هذا هو الفرق اللي كاين.
وصافي بحال هكا غادي نكونوا سالينا ونديروا الديكيسمون افيكتيف اكطواليزي. كيفاش غادي نديروا ليه نفس القاعده اننا هاد لي مونطون هادو كاملين 119.5 حتى لتحت بغينا ناكطواليزيوهم 44. داكشي باش 44 ما ناكطواليزيهاش، ما نضربهاش في 1 زائد 11%. نجي نحط 44 نزيد عليها 119.5 ونضربها في 1 زائد 11%. غرض البال نكون نشوف انا عندي 1 2 3 4 بنفس المونطون، دونك ماشي كلهم نبقى نشدهم نضربهم في 1 زائد 11% زائد 119. عندي طريقه سهله، نشد 119.5 نضربها في 1 ناقص 1 زائد 11% على بيسانس موان 4 حيت عندي 4. عندي 4 ها الاولى ها الثانيه ها الثالثه ها الرابعه ناقص 4 نقسمها على لو طو داكتيفيزاسيون 11%. وهكا نكون اكطواليزيت هاد 4 هادو في دقه وحده. ونمشي عاوتاني الثاني ندير زائد 165.5 نضربها في 1 زائد 11% ونشوف لا بيسانس اللي غندير هنا. هذه هي الاولى، هذه الثانيه، الثالثه، الرابعه، دونك هي الخامسه، دونك ندير ناقص 5. نمشي عاوتاني نكمل ندير ناقص 5.85 نضربها في 1 زائد 11% على بيسانس موان 6 ناقص عاوتاني 5.85 الاخرانيه ونضربها في 1 زائد 11% على بيسانس موان 7 ونلقى الريزولطا ديالي شحال غتخرج. وبحال هكا غادي نكون كملت بحال هكا غادي نكون كملت هادشي اللي متعلق بالديكيسمون افيكتيف ديال كريدي باي بلي دو ميثود ديالو بالديبي وبالفان دو بيريود. شوفوا شي دي زيكزام ولا دي زيكزارسيس اللي تخدموا فيهم ديكا بزاف باش تعقلوا على هاد القواعد وتعرفوا كيفاش لي زاستوس وكيفاش زعما تخدموا تلقوا يديكم كيفاش تخدموا. وهنايا هاد القواعد وهاد الشيء راه كاع لي بروف كيخدموا بحال هكا، زعما ما كاينش شي اختلاف، ما كاينش شي كولون كيزيد وشي بروف شي كولون لا، كيكون نفس هاد المنطق نفس هاد اللوجيك. واللي خاصكم ديروه في بالكم وما تنساوش انايا الكريدي باي راه كنكري هذيك لي موبيليزاسيون في الاول كنعطي واحد الغارونتي اللي كتكون ضروريه، ودوك لي لوايي سوا كنعطيوهم في الديبي دو بيريود كما شفنا سوا كنعطيوهم في الفان دو بيريود. وفي الاخر ضروري كنشري في اخر عام كنشري داك لي موبيليزاسيون اللي كنت كنكري. وهذا ما كان، ونتمنى تكونوا فهمتوا، وان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نشرح الديكيسمون افيكتيف ديال لومبرانت. هذاك فيه غير طريقه واحده، ما فيش ديبي وفان، في طابلو واحد وديك الساعات نشوفوا كيفاش غادي نقارنوا وكيفاش غادي نختاروا شنو هو لو ميور شوا دو فينانسمون، واش لومبرانت او لا كريدي باي. هادشي كامل غادي نشوفوه في الفيديو الجاي ان شاء الله. كما العاده laissez-moi vos commentaires et abonnez-vous et merci à la prochaine vidéo ان شاء الله.